عشان نحكي على الإعلان نفسه، هو إبداع فجول، إبداع فجول من الإعلام ومن الوكالات الإعلامية العالمية. هلا نحن نعرف كمان أيضا أن السعودية تصرف في مجال الإعلانات حوالي 550 مليون دولار، مزيد من 11% من سنة التي فاتت، وتملك حوالي 40% من السوق من صرف الإعلان في الخليج، و27% من السوق الإعلان. معناته في ضخمة كبيرة تعيش فيها البلد، بس للأسف التأثيرات مثل الظروف الاجتماعي والاقتصادي يؤثر على إخراج الإعلان. هلا الباب الحدود ممكن يجي من المعلن موجود في المجتمع، بس شغل الوكالات الإعلامية العالمية تقدم فن وتقدم إبداع استراتيجية الإعلام غير عادي، لأنه أعتقد المجتمع مستمع وجاهز للأفكار الجديدة. يعني تبين يعني ذكرت الشركات العالمية، هناك كثير من الشركات المتخصصة في الإعلام لها أسماء عالمية ولها تواجد اليوم في المملكة. برأيك هل ترى أنها أدت دور النهض فيها كما ينبغي في المملكة السعودية؟ يعني هل هناك توازن ما بين أداء هذه الشركات خارج المملكة وأداء في داخل المملكة؟ قدمت شغل بشكل مطلوب؟ لا أعتقد. أعتقد في فراغ واسع في الإبداع استراتيجيات الصوتية، وأعتقد أنه مجرد للأسف اسم موجودين في المملكة العربية السعودية. وهيكون السؤال اللي حتواجهه كثير من الوكالات الإعلامية العالمية، كيف أن أقدر أن أقدر أو أطلع في إعلان جديد فني على كل القوانين والتأثيرات؟ أنا بشوف هذا الإنسان لا يصلح له أن يكون في مجال الإعلان، لأن الجواب بسيطة هو الشالنج، التحدي. هو التحدي حلو، التحدي حلو أن تجد تفكر وتطلع بإبداع استراتيجية بالمعلن من البراند بتقدر توصل الرسالة بطريقة مميزة وغير عادية للكاستمر للعميل. يعني أفضل مقاطعة تعلم مثلا سنوات عاصمة وما زالت تعيش خطة اقتصادية كبيرة وتعيش حقيقة يعني انبعاث اقتصادي. بالمقابل كثير من دول العالم ما زالت تعاني من الأزمة العالمية أو الأزمة المالية العالمية. هل برأيك أن هذه الشركات المنتجة وهذا الاقتصاد القوي وسببه يعني وجود إعلان يتوازى مع حجم هذه يعني أو هذا الاقتصاد المتين داخليا أو خارجيا؟ يعني هل هناك قصور في عملية أنه كثير من الأسماء الفرنس الموجودة بالمملكة لم تصل إلى الخارج بسبب ضعف الإعلان؟ هل ترى هذا الوضع يحاول مع وضع الاقتصاد العام؟ أنا أحب أن صرف الإعلان يتواصل إلى الدفة الاقتصادية الكبيرة التي تعيش فيها البلد. صدرت السعودية من حوالي 7 بليون دولار، والواردات السعودية حوالي 30.3 بليون دولار.